بكم؟ J'espère que vous allez bien. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo، مرحبا بكم في vlog جديد ان شاء الله بحول الله. ما دويت معكم ما حتى شي حاجه. ودابا حنا حاليا متواجدين في مراكش. انا بغيت نستشر معكم واش جا معايا هاد الفولار زوين، المناسبة غتعرفوها قريبا. واش جا معايا هاد الفولار زوين ولا هذا؟ Donc غنمشي نصور يا بخير نشوف واش غنقدر نبدلو ولا لا. غادي ن partager معكم des petits moments وكنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم. حتى كاين البرد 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 البرد. يلاه زيد الجاكيطه تفكرتها عاد غادي نلبسها حيت vraiment كاين البرد وهادشي اللي كاين. معكم، كنتمنى انكم تكونوا نشطوا شي شوية، وتكون la vidéo عجباتكم وضحكنا مجموعين. Donc voilà امي كتضحك عليا. Donc voilà هادشي اللي كاين. دابا نديرو petite pause باش نتغداو et après نكملو الحفلة ديالنا. بمناسبة ان اسبوع ولد عمي، مبروك عمي عمر وميساء، مبروك عليهم، وان شاء الله الله يسهل عليهم يا ربي. هادشي اللي كاين. فرحانة بزاف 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 بزاف، ما تصورش فرحتي قداش. فرحتنا حنا جميعا بارطاجيناها مع الناس اللي كنبغيو واللي كيبغيونا. كتفرجوا في هاد la vidéo اليوم ان شاء الله نهار جديد، نهار top معايا. غندوزو نهار وانتم خارجين ندورو شوية. دابا حنا حاليا كنتواجدوا في مينا لامون، كندوركم شوية après نكمل la vidéo ديالنا. الطريق ديالنا باش نمشيو لاسفي. كيف ما كتلاحظوا معنا كاين واحد الواد تنسيف اللي تبارك الله ما شاء الله ملي طاحت الشتا ما تصوروش شحال الناس كانوا مجموعين اتجاه الاخر، غير ما صورتش ليكم. و vraiment داك الواد ما عمرني في حياتي شفتو انه عامر بواحد ما شاء الله. Expérience زعما دازت.